رمضان على الابواب وما ادراك ما رمضان، وحلاوه رمضان ومسلسلات رمضان وعزومات رمضان واكل رمضان واصحاب رمضان وتجميعة رمضان اللي بعد الفطار. يا جدعان دي متعه ما بنقابلهاش الا كل سنه، والسنه دي موسم صعب في المسلسلات قوي، لان عندنا المسلسلات الاوف سيزون مسلسلات كلها قوية جدا، ما بالك بقى لما يبقى موسم رمضاني قوي جدا. مين هينافس مين المخرج اللي قدر يعمل حاجة تبدع وتلخص وتبهر وتأثر في المجتمع؟ زي اكتر مثال ممكن اشبهه لك هو مسلسل لام شمسية بتاع رمضان اللي فات، ده مسلسل قوي جدا. برضو عايز اقول لك ان كان مسلسل السنة دي في الاوف سيزون اتعمل اجمد من بعض، كلها مسلسلات قوية جدا. مسلسل لا ترد ولا تستبدل، 100 ترم، لعبة وقلب الجد، بطل العالم، 1000 مسلسل، مش عايز اقول لك مسلسل واحد او انسى مسلسل معين، كلها مسلسلات كانت قوية جدا. السنة دي في الموسم الرمضاني عندنا شوية مسلسلات 30 حلقة ومسلسلات كتير قوي 15 حلقة. عندنا مسلسلات متحمسين قوي نتفرج عليها، وعندنا مسلسلات برضو مقفولين بس من اسم الاخراج، من الممثلين، من فكرة العمل، من سابقة اعمالهم السابقة. النهاردة هكلمك عن كل المسلسلات اللي هتعرض في رمضان 26، وهقول لك هيجوا على قنوات ايه وعلى منصات ايه، وهقول لك برضو بالتفصيل ابطال العمل واخراج مين وتأليف مين وتوضيح سريع كده. عايز اقول لك ان شبه مش ترتيب 100% بالنسبة لاولوياتي اللي انا متحمس اتفرج عليها، لان الاولويات ديت هتبقى حلقة تانية مختلفة هنتكلم فيها في خيمة الدولة في رمضان. عندنا حلقات في رمضان قوية جدا، فلو الناس تعمل لايك والسبسكرايب على الفيديو دلوقتي، بديني بفكرك خلي الفيديو دوت يوصل ل 1000 لايك. بص احنا طموحاتنا ضعيفة خالص، 1000 لايك ويلا بينا نبدأ. هنبدأ بالمسلسلات ال30 حلقة، وعندنا أول مسلسل وهو المداح الجزء السادس. المداح أسطورة النهاية، والسنة الجاية هيعمل لك نهاية النهاية، كل سنة يقول لك إن ده آخر جزء. وعايز أقول لك برضو إن هو ليه جمهور، هو مسلسل فيه شغل ومجهود وتمثيل وإخراج، وحمادة هلال اتحط في حتة كده صعب أي ممثل يخش يغامر بيها كل سنة في حتة زي الموسم الرمضاني اللي المنافسة فيه بتبقى صعبة جدا. وهيشارك حمادة هلال، فتحي عبد الوهاب، وهبة مجدي زي السنه اللي فاتت واللي قبلها، والمسلسل من اخراج احمد سمير فرج. احنا كده عارفين المداح مش محتاج نتكلم عنه. هيتم عرضه على شبكه قنوات MBC مصر ومنصه شاهد. ومعانا المسلسل الثاني مسلسل علي كلاي، بطوله احمد العوضي وعصام السقا، وعندك دره ويارا السكري، واحدث ممثله فريش في عالم الدراما والتلفزيون المصري وهي رحمه محسن المطربه المشهوره طبعا. عندك المسلسل ده من اخراج محمد عبد السلام وتاليف محمود حمدان. المسلسل هيتم عرضه على منصة واتشت وعلى سلسلة قنوات اون بالاجماع. والمسلسل الثالث هو بالنسبة لي اكتر مسلسل انا هتفرج عليه السنة دي وهبقى متابعه بالتفصيل، لان المسلسل ده احنا عملنا عنه حلقة قوية قبل ما يتم الاعلان عن اي تفصيل او يعملوا اي اعلان عنه. انا كلمتك عن تحليل البوستر وتوقعت لك احداث المسلسل والتريلر اللي نزل للمسلسل. انا ما قلتش كلمة غلط في الفيديو اللي انا عامله من 3 شهور فاتوا، وهو مسلسل فن الحرب بطولة يوسف الشريف، وعندك اسلام ابراهيم وكمال ابو ريا وشيري عادل وريم مصطفى. المسلسل ده من تاليف عمرو سمير عاطف واخراج محمود عبد التواب. المسلسل هيتم عرضه على قنوات CBC، والمنصه اللي هيتم عرضه عليها قبل العمل حتى هي واتشت. عندنا مسلسل وننسى اللي كان، بطوله ياسمين عبد العزيز، كريم فهمي، خالد سرحان ومحمد لطفي. عايز اقول لك ان ده مسلسل هيبقى مختلف عن كل فكره هم بيعملوها قبل كده، لان كريم فهمي كان دايما بيبقى البطل الواد الهلابي اللي بينقذ اللي بيحب، لا المره دي هو جاي واد متسوح عامل بص احداث المسلسل مش عايز احرقها مقدما من قبل ما يتعرض، ولكن انا عندي تفاصيل عن المسلسل ده قويه جدا. وعندك اخراج مسلسلات ياسمين عبد العزيز كالعاده محمد حمدي الخبيري، ده اللي عمل لها قبل كده اللي ملوش كبير وتقابل حبيب، وبرضه عمل فيلم على الماشي بتاع علي ربيع لو حد فاكره. والتاليف الاستاذ عمرو محمود ياسين العملاق، اللي انا بتكيف بصراحه من دماغه، تاليفه، كاريزمته، ترتيب الاحداث، الورق والكتابه بتاعته مظبوطه على المسطره. اما القنوات اللي هيتعرض عليها المسلسل ده هي مجموعه قنوات MBC مصر ومنصه شاهد. اما المسلسل اللي هكلمك عنه دلوقتي وهو اكبر مغامره في رمضان 26 واكبر تحدي لواحد لسه بيقول بسم الله الرحمن الرحيم يا تمثيل، اصعب حاجه هيعملها في حياته هو انه يخش براسه في قلب المعمعه مع مجموعه ابطال ومنافسين وتحديات رهيبه جدا. وانا واثق ان المسلسل ده هيبقى الاكثر شعبيه
والاكثر مشاهده في رمضان 26، وهو مسلسل فخر الدلتا بطوله احمد رمزي. عايز اقول لك ان في ممثلين كتير بعد ما قالوا احنا خلاص معاك يا برنس في المسلسل اعترضوا بعد كده، بعد ما قالوا احنا هنشارك معاك في العمل. وعايز اقول لك برضو ان اي ممثل هيخش حاجه زي دي هو معذور، هو في مغامره شويه. مين احمد رمزي؟ مشهور على السوشيال ميديا، ولكن انت لسه ما عندكش الموهبه او ما عندكش الخبره او ما عندكش التاريخ اللي انا اخش معاك عمل وانت بطولته، وانت لسه بالنسبه لك ده اول عمل بطوله ليك، ومش اي عمل، مش عمل 15 حلقه، ده عمل 30 حلقه. مشارك مع رمزي كمال ابو ريا وانتصار وطارق عبود واحمد عصام السيد في التمثيل والاداء بالمتعه. بقول لك ايه، المسلسل ده انا متحمس له قوي، والاعلان بتاعه احلى حاجه فيه ان هو ما غيرش لونه. احمد رمزي لسه بالافيهات بتاعته اللي بيقولها، هو بيعمل فيديوهات اللي هو بيعمل تيك توك وحركات كده، نفس مستوى الافيهات اللي هو بيقولها في الحاجات ديت هي نفس الافيهات اللي طالعه برده في المسلسل. والمسلسل اخراج هادي بسيوني صاحب المراجعه النهائيه اللي انا بعشقه طبعا، وساندرا نشأت الاستاذه الكبيره العظيمه الجامده جدا، وتاليف عبد الرحمن جويش اللي عارفين طبعا ان احنا يا باشا بيعمل السيناريوهات والكوميدياهات وحاجات كده بتاع الدحيح انت ايه. وعايز اقول لك برده ان عبد الرحمن جويش مشارك بقى مش في العمل ده بس، مشارك في حوالي 5-6 اعمال في رمضان 26 برده. والمسلسل ده هيتم عرضه على 4 منصات، على اون تي في بكل قنواتها، وعلى واتشت، وعلى قناه الحياه وقناه القاهره والناس. عايز اقول لك ان برده القنوات دي ما بتغامرش، القنوات دي كلها مش هتشتري عمل قبل ما يتم عرضه وتحط عليه اعلانات لما تكون عارفه ان العمل ده هيكون قوي. وانا اقول لك حاجه، العمل هيبقى قوي جدا. نيجي بقى لمسلسل الكينج بطوله محمد امام، ميرنا جميل، وعمرو عبد الجليل، والاستاذه حنان مطاوع. حنان مطاوع مشاركه مع محمد امام في الكينج، وليها مسلسل لوحده هنتكلم عنه قدام. مسلسل اخراج شيرين عادل وتاليف محمد صلاح العزب، اللي عمل النمر وهوجن وسفاح التجمع وسفاح الجيزه وشقه فيصل، ليه شويه اعمال كل عمل اجمد من التاني. ما بالك بقى الكينج محمد عادل امام، وعندنا حنان مطاوع، وعندنا ميرنا وعمرو عبد الجليل. احنا هنشوف عمل السنه دي مختلف لمحمد امام، وانا واثق ومتاكد بنسبه كبيره. والمسلسل هيتم عرضه على مجموعه قنوات ام بي سي مصر وعلى منصه شاهد. نيجي بقى للمسلسل اللي اغنيته بتقلب رمضان كل سنه على مدار 5-6 سنين فاتوا، هو مسلسل افراج بطوله عمرو سعد معاه حاتم صلاح، اللي انا مش عارف انت داخل في، يعني انت لو حد شاف التريلر مثلا بتاع المسلسل بتاع افراج بتاع عمرو سعد، ايه اللي دخل حاتم صلاح الكوميديان الواد اللي بيرمي افيهات وقلاشات هيعمل ايه في الحته دي؟ انا واثق ان حاتم صلاح هيبقى مبهر قوي. وعايز اقول لك ان المسلسل ده متاخد من قصه حقيقيه، احنا قدام حدث لعمرو سعد مختلف عن كل الاعمال اللي عملها قبل كده. واتمنى طبعا يكون نخف افيهات شويه ونخف قلاشات ونخف ريتم على الايقاع. انا مش حابب الموضوع دوت لان انا مش حابب. المسلسل ده من اخراج احمد خالد موسى اللي عمل ملوك الجدعنه ولسه بغداد، اللي عمل مسلسل الميزان وبعد البدايه، عمل مسلسل العتاوله 1 و2، وعمل بابا المجال. هنستبشر خير، انا عن نفسي هستبشر خير. والمسلسل هيتم عرضه على مجموعه قنوات ام بي سي مصر وعلى منصه شاهد. عندنا المسلسل بقى اللي بالنسبه لنا هم مغيرين اسمه، بس مش عارف هم مغيرين اسمه ايه، ما تسميه الاختيار 4. ايه المشكله؟ احنا حبينا الاختيار، احنا بنحب مسلسل الاختيار. لما سميته راس الافعى مش هنعرف ان هو الاختيار؟ ما هو الاختيار. بطوله امير كرارة وشريف منير واحمد غزي ومراد مكرم الشرير اللي احنا شفناه في مسلسل ورد وشوكولاته. يا جدعان الراجل ده اتظلم في الدور، يعني هو عمل دور قوي قوي لدرجه ان هو الناس بقت تخاف منه، الناس كرهته. وشارك معاهم في البطوله النسائيه كارولين عزمي. اما المسلسل هنا من اخراج محمد بكير. محمد بكير دوت اللي عمل فيلم عروستي، وعمل خارج عن السيطره، وعمل قصر الباشا حواري بوخارست والسيده الاولى، واعمال كتير قوي. اما عن المؤلف بتاعنا وهو هاني سرحان اللي عمل الاختيار الجزء الثالث والثاني، وعمل مسلسل بطل عالم والاب الروحي. اما عن القنوات الناقله للعمل ده فهي قناه دي ام سي ومنصه واتشت. مصطفى شعبان السنه دي داخل لنا بمسلسل حسه مشابه لمسلسلات عملها قبل كده، ولكن المره دي هنشوف هو اكيد مختلف طبعا عن حكيم باشا، لان اسم المسلسل درش، ده رقم 1. ما فيهوش بقى لهجه صعيديه، ما فيهوش لبس صعيدي، في مجهود. انا محمد اقول لك ايه، مصطفى شعبان يا باشا بطل في رمضان على مدار كام سنه، فاحنا واثقين برضو ان احنا قدام عمل كويس. عندك سهر الصايغ، طارق النهري
فهري وعايده رياض، وعندك محمد علي رزق ورياض الخولي، كل دول بيشاركوا مصطفى شعبان العمل ده. اما عن الاخراج فالمخرج بتاع العمل هنا هو استاذ احمد خالد امين، والمؤلف محمود حجاج. المسلسل هيتم عرضه على قنوات DMC ومنصه واتشت. نيجي لاخر مسلسل 30 حلقه في رمضان، هو مسلسل على قد الطلب، بطوله نيللي كريم وشريف سلامه ومحمد علي رزق للمره الثانيه ومحمود الليثي. انت ما بتظهرش كتير ليه يا ليثي؟ انت مشكله، انت ليه مش عارف ان انت جامد؟ ليه ما بتظهر يا جدعان؟ حطوا محمود الليثي ده في اعمال كتير. المسلسل هنا من اخراج خالد سعيد اللي عمل قبل كده زلزال وحاله عشق وعمل خيط حرير، وشارك في مسلسل ما تراه ليس كما يبدو اللي احنا شفناه اوف سيزون. مؤلف العمل ده هو مصطفى جمال هاشم اللي الف العتاوله ومؤلف فرصه تانية و30 يوم واعمال كتير قوي. اما عن القنوات الناقله فهي قناه CBC ومنصه واتشت. منصه واتشت السنه دي محتليه حرفيا مسلسلات رمضان. كده خلصت لك المسلسلات ال 30 حلقه، يلا بينا نخش على ال 15 حلقه، ولو لسه ما عملتش اللايك فيلا بينا ولع الكلام. عايز اقول لك ان في مسلسلات ال 15 حلقه عندنا مسلسلات قويه جدا وممثلين قويه جدا، وفي ناس مخرج ومؤلف وابطال عاملين مغامرات حرفيا في المسلسلات ال 15 حلقه. بس هل دول الريسك بتاعهم يتقارن بريسك احمد رمزي اللي عامله في مسلسل فخر الدلتا؟ لا. ليه؟ لان برضه هم ابطال مثلوا قبل كده، عملوا حاجات قبل كده ومش اول مره يمثلوا. في ممثلين عملوا بطوله صريحه زي اول مسلسل معانا هو كيمياء، بطوله مصطفى غريب، مشارك معاه دياب ومريم الجندي وميشيل ميلاد وسيد رجب. عايز اقول لك ان المسلسل ده بطوله، انت فاهم يعني ايه مصطفى غريب؟ نجم الكوميديان الاول يا جدعان. بقول لك ايه، مصطفى غريب انت ازاي السنه دي مفيش اشغال شقه؟ ازاي؟ انا عندي معلومات طبعا ان اشغال شقه الجزء الثالث هيبقى السنه الجايه وكل حاجه، ولكن انا كنت مستني اشغال شقه. دي الحاجه اللي كانت بتخلينا بص نموت ضحك واحنا قاعدين بنتسحر. المسلسل من اخراج اسلام خيري اللي اخرج لنا مسلسل قهوه المحطه بتاع رمضان اللي فات. المؤلف بتاع العمل ده هو مهاب طارق اللي عمل لنا مسلسل ابن النادي ومسلسل اخواتي بتاع رمضان اللي فات وولاد الشمس، وهو برضه صاحب مسلسل ايش ايش ونعمل افوكاتو. المسلسل هيتم عرضه على مجموعه قنوات MBC ومنصه شاهد. اما المسلسل البطوله الجديده لممثل برضه موجود، بطولة حصرية ومنفردة، ومسلسل بيبو بطولة كزبرة اللي هو أحمد بحر، مشارك معاه وليد فواز وإسلام إبراهيم وسيد رجب وهالة الصدقي. أما عن الإخراج بتاع العمل هنا فهو أحمد شفيق اللي عمل كوبرا وقانون عمر ويونس والد فضة وعمل مسلسل خطوط حمراء. أما عن التأليف تامر محسن مشارك برضو اللي عمل لنا مسلسل فقرة الساحر قلبي ومفتاحه، المسلسل بتاع آسر ياسين ومي عز الدين رمضان اللي فات، وهو برضو اللي عمل مسلسل لعبة نيوتن وهذا المساء وتحت السيطرة. المسلسل هيتم عرضه على مجموعة قنوات كاملة وعلى منصة واتشت. المسلسل 15 حلقة بالنسبة لي اللي انا غصب عني وغصب عنك وغصب عن اي حد في الدنيا هنتابعه ونتفرج عليه، وهيأثر فينا وهيتعبنا نفسيا. وعايز اقول لك ان ده هيبقى اصعب مسلسل في رمضان 26. هو مسلسل صحاب الارض اللي بيناقش القضية بتاعة غزة والاحداث اللي حصلت والضرب والدب والمعاناة اللي الناس بتعانيها هناك. المسلسل هنا بطولة اياد نصار ومنى شلبي وكامل الباشا وادم بكري وطارة عبود. الاهم من كل دول في العمل بالذات هو انه اخراج بيتر ميمي. بيتر ميمي مش هتكلم عن اعماله، بيتر ميمي بيتكلم عن نفسه بشغله. شكرا. المسلسل هنا تأليف عمار صبري. اتمنى قبل المسلسل ما يبدأ يا ريت حد ياخد دي كده ويقصها ريلز. اتمنى قبل مسلسل صحاب الارض ده ما ينزل يكون التتر بتاعه الاغنية بتاعت صحاب الارض اللي هي بتاعت مين؟ بتاعت مسار اجباري، اللي هي احنا صحاب الارض احنا السكان الاصليين. الاغنيه دي لو اتحطت في العمل ده هتبقى بقول لك ايه، هتقلب الدنيا. المسلسل هيتم عرضه على مجموعه قنوات اون ومنصه واتشت. عندنا ياسر جلال غير جلده ولونه السنه دي 180 درجه، مش نفس الشخصيه اللي قدرت تعمل الاختيار الجزء الثالث تعمل مسلسل زي كلهم بيحبوا مودي، الشاب اللي معاه فلوس مش عارف يوديها فين ومقضيها هق ومق وهلس وهزار وضحك وبتاع. هنا هيبقى هنشوف حته ايه، ياسر جلال هيقلب حته فرفور كده في نفسه. وهنقول لك ايه، خلينا بس نشوف المسلسل وهنشوف اول حلقتين هل هنبقى متحمسين نكمل العمل ولا هنتقفل منه، مع ان انا واثق ان برضه ياسر جلال يقدر يعمل، ولكن كشاسيه او كفورمه او كايميج بتاعه
غريبه شويه ان هو يقدر يعمل شخصيه زي دي، ولكن احنا هنشوف وهندوق وهنجرب. مشارك معاه ميرفت امين وهدى الاتربي، وعندك ايتن عامر ومصطفى ابو سريع وجوري بكر. اما عن الاخراج فاخراج احمد شفيق وتاليف ايمن سلامه. هيتم عرضه على مجموعه قنوات اون تي في بالكامل ومنصه واتشت وقناه ابو ظبي شاريه المسلسل كمان. اللي عايز يتفرج عليه ويشوف اعلانات قليله قوي يروح على قناه ابو ظبي، ما بيعرضوش اعلانات كتير. اما عن المسلسل الثاني هو اسال روحك، والمسلسل ده غريب شويه، هيتم عرضه على قناه النهار بس. بطولة احمد فهمي المطرب بتاع واما، مش احمد فهمي اللي هو اخو كريم فهمي، لا. وعندك ياسمين رئيس وداليا مصطفى وعندك آية سليم. اما عن الاخراج فاسامه عرابي وتاليف محمد الحناوي. يجي بقى لمسلسل بيناقش قضيه، مسلسل انا حاسه هيقلب السنه دي، هيحول الدنيا. مشاركه سلمى ابو ضيف في مسلسل عرضه وطلب السنه دي، حاسه فاكرين نسمة كاريزما وفاكرين المسلسل ده، هنا هتلاقي حاجه مشابهه بنسبه كبيره، قضيه بتتناقش، هتلاقي فيه عمل قوي. مشارك معاه الاستاذ سماح انور ومصطفى ابو سريع، وعندك علي صبحي. علي صبحي ايه السنه دي؟ ايه هتروح فين؟ انا مش قادر اتخيلك يا اسطى. انت جامد يا اسطى، اقسم بالله انت بتعمل شويه اعمال، انا بحبك. المسلسل اخراج عمرو موسى وتاليف محمود عزت. المسلسل هيتم عرضه على مجموعه قنوات دي ام سي ومنصه واتشت. نيجي بقى للمسلسل الدرامي المثير بحت، مسلسل فرصه اخيره، بطوله محمود حميد، ده طارق لطفي، محمود البزاوي. تخيل 3 ممثلين كل واحد فيهم يقدر يقود عمل بطولته شخصيا، ال3 يشاركوا في بطولة عمل زي ده. المسلسل ده اخراج احمد عادل سلامة وتأليف محمود عزت مع امين جمال. المسلسل ده هيتم عرضه على قنوات اون تي في وعلى منصة واتشت. نيجي بقى للمسلسل اللي رايح في حتة العائلية الفاميليا شوية، الممثل اللي احنا بنسمع صوته بيجي لنا حالة سكون، بنستريح نفسيا كده. ماجد الكدواني عامل السنة دي مسلسل كان يا مكان، مشارك معاه يسرا اللوزي وعارفة عبد رسول. المسلسل من اخراج كريم عادل وتأليف شيرين دياب، وما ادراك بقى ما شيرين دياب واشغال شقه. بقول لك ايه، المسلسل ده هيبقى جامد قوي. المسلسل هيتم عرضه على قناه دي ام سي وعلى يانجو بلاي. نيجي للمسلسل السياسي الكوميدي الساخر اللي بيهزر اللي بيضحك، اللي انا لغايه دلوقتي ليه سموه النص؟ ليه؟ انا عايز اعرف ليه سموه النص. هل السنه دي احمد امين هنعرف ليه سموك النص في النص الجزء الثاني، ولا هتسوحنا برضه وتقفل لنا المسلسل ومش هتنولها لنا؟ نفس ابطال الجزء الاول هم نفس ابطال الجزء الثاني، اسماء ابو اليزيد وصدق الصخر وحمزه العيلي واحمد، بص نفس الممثلين، حتى عبد الرحمن محمد موجود. انا متحمس، انا عايز اعرف ليه سموك النص. المسلسل هنا اخراج حسام علي وتاليف عبد الرحمن جويش. شفت انا قايل لك عبد الرحمن جويش كم مره لحد دلوقتي. المسلسل هيتم عرضه على مجموعه قنوات اون تي في وهيتم عرضه على منصه يانجو بلاي. نيجي بقى للمسلسلات البطوله الشبابيه، عندك مسلسل سوا سوا بطوله احمد مالك وهدى المفتي، عندك شريف دسوقي واحمد عبد الحميد. احمد عبد الحميد انت هتعمل ايه السنه دي معاهم؟ انا متحمس اشوفك هتعمل ايه بعد مسلسل بطل عالم. المسلسل هنا اخراج عصام عبد الحميد وتاليف مهاب طارق. مهاب طارق برضو من زي عبد الرحمن جويش كده، مشارك في حاجات كتير قوي. عندك المسلسل ده هيتم عرضه على مجموعه قنوات ام بي سي وعلى منصه شاهد. نيجي لمسلسل تاني من بطوله ريهام عبد الغفور وحمزه العيلي، وعندك بسنت ابو باشا في مسلسل حكايه نرجس، المسلسل اللي بيناقش قضيه مجتمعيه. بقول لك ايه، خليها مفاجاه ليكم، لان المسلسل ده هيبقى بالنسبه لي كالاعلان بتاعه كتتر ومعلوماتي عنه لحد دلوقتي نفس مستوى ظلم المصطبه. اللي يتفرج على ظلم المصطبه السنه اللي فاتت يتحمس يتفرج على حكايه نرجس السنه دي. المسلسل اخراج سامح علاء وتاليف عمار صبري. المسلسل هيتم عرضه على مجموعه قنوات دي ام سي وعلى منصه واتشت، وقناه الحياه كمان واخده حته منه. نيجي بقى للمسلسل اللي انا حاسه السنه دي هيضحك شويه بقى بعد فخر الدلتا وبيبو وهي كيمياء. في مسلسل مشارك الكوميديا معاهم وعامل كوميديا قويه وانا واثق من كده، وهو مسلسل المتر سمير بطوله كريم عبد العزيز وعبد الرحمن توته واسلام ابراهيم، وعندك اوتاكا. المسلسل هنا من اخراج خالد مرعي وتاليف ممدوح متولي. المسلسل بيجسد شخصيه، يعني كريم محمود عبد العزيز مجسد شخصيه واحد محامي بيعمل قضايا اسره تقريبا كده. يعني المسلسل ده بيناقش 5 قصص، كل قصه 3 حلقات. عايز اقول لك انا متحمس. يعني مسلسل خالد نور السنه اللي فاتت بتاع كريم محمود عبد العزيز وشيكو، بص
مسلسل كان جامد قوي، ولكن جه في الاخر بعد الناس ما اجهدت من المسلسلات خد شعبيه، حبيته، ولكن لو كان جه في النص الاول كان فرق 180 درجه. المسلسل هيتم عرضه على قنوات MBC وعلى منصه شاهد. عندنا مسلسلات نسائيه، اولهم مسلسل توابع بطوله ريهام حجاج واسماء ابو اليزيد وانوشكا وسوسن بدر ومعاهم هاني عادل. المسلسل من اخراج يحيى اسماعيل وتاليف محمود ناير. المسلسل هيتم عرضه على قنوات اون بالكامل وهيتم عرضه على منصه واتشت. وانا مش ميال قوي للمسلسلات اللي بتناقش قضايا نسائيه، مش مزاجي، مش ستايلي، مش هوايا. عايز اقول لك برضو ان عندنا مسلسل تاني بيناقش قضايا نسائيه، هو مسلسل الست موناليزا بطوله مي عمر، معاها وفاء عامر وجوري بكري وشيماء سيف ومعاهم احمد مجدي. اخراج محمد علي وتاليف محمد سمير بشير. المسلسل هيتم عرضه على مجموعه قنوات MBC وعلى منصه شاهد. نيجي بقى للمسلسل اللي بالنسبه لي انتوا ازاي قدرتوا تجمعوا الاتنين دول يخشوا في عمل واحد مع بعض؟ عصام عمر مع باسم سمرة، الاتنين هيعملوا مسلسل عامل ازاي؟ عصام عمر اللي عمل لنا بالطو، واللي عمل لنا نص الشعب اسمه محمد، واللي عمل لنا مؤخرا بطل عالم، واللي عمل فيلم سيكو سيكو. انا بتكلم على اقوى اعمال هو عملها، هو عمل اعمال اكتر من كده بكتير، ولكن اعمال زي دي صعبه قوي. وتشارك البطوله مع باسم سمرة، وعندك معاهم كمان عمرو عبد الجليل في مسلسل عين سحريه من اخراج سدير مسعود وتاليف هشام جلال. المسلسل هيتم عرضه على مجموعه قنوات اون بالكامل وهيتم برضه عرضه على منصه يانجو بلاي. نرجع تاني للمسلسلات النسائيه. عندك مسلسل نون النسوه بطوله مي كساب وندى موسى ومحمد جمعه وجوري بكر، تاليف محمد الحناوي واخراج ابراهيم فخر. المسلسل هيتم عرضه على مجموعه قنوات MBC وبرنامج شاهد. واقوى مسلسل نسائي بقى بعد كل دول قبل حتى ما اتفرج عليهم متفائل بيه هو مسلسل المصيده. لمين؟ لحنان مطاوع، معاها سلوى خطاب وخالد سليم. مسلسل ده انا بقول لك ان هو هيبقى من اقوى المسلسلات النسائيه اللي اتعملت في رمضان 26. اخراج مصطفى ابو سيف وتاليف يحيى حمزه. المسلسل هيتم عرضه على قناه النهار فقط. وعايز اقول لك ان ده ظلم للمسلسل، ظلم لحنان مطاوع. انا هبقى من اول الناس المتابعين واشد المتابعين، ودايما هعمل لكم ريلزات بعد كل حلقه اقول لكم ايه اللي عجبني، ايه اللي ما عجبنيش، ايه المميز او ايه الحاجه الحلوه الاخراجيه، ايه الحاجه الحلوه التمثيليه، وايه العيوب. هطلع اتكلم، انتوا فاهمين؟ انا ماليش حاجه عند حد ولا حد ليه حاجه عندي. اقوى مسلسل اتفرجنا عليه في 25 هو كان مسلسل لام شمسيه. تخيل لما مؤلفه العمل ده تقوم لك بعمل تاني وبتناقش قضيه تانيه، هتعمل فينا ايه؟ انت عايز تودينا لفين؟ مسلسل اللون الازرق بطوله احمد رزق وجمانه مراد وكمال ابو ريا ونجلاء بدر. عايز اقول لك المسلسل ده من تاليف مريم نعوم واخراج سعيد هنداوي. المسلسل ده يبقى قوي قوي. المسلسل ده انا عندي حماسه وسسبنس واكشن كده، انا مستنيه. عايز اعرف الفكره والاحداث، ترتيب الاحداث، ترتيب المشاهد، الشخصيات، الكلام والمصطلحات، واقعيته بنسبه كام في الميه. في ريفيوهات لكل المسلسلات اللي بكلمك عنها دي هنعملها في رمضان وبعد رمضان. بالاضافه ان احنا كل كام يوم هتلاقينا عاملين حلقه بودكاست عمالين نتكلم فيها انا والشباب وبنحكي عن تجربتنا وحكايتنا، وكل واحد بيتفرج على ايه وايه اللي عجبه وايه اللي ما عجبوش، ونتريق بقى ونهرج. بص احنا بنقول راينا، احنا مش نقاد سينمائيين ولا نقاد فنيين. المسلسل بتاع اللون الازرق هيتم عرضه على مجموعه قنوات اون TV بالكامل وعلى ابلكيشن واتشت. عندك مسلسل تاني قوي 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 قوي، مناعه بطوله هند صبري اللي عامله ان هي اكبر تاجره مخدرات بالبطنيه، وكانت متجوزه تاجر مخدرات ومات وابنها تاجر مخدرات، وفي حوارات واكشن وهي تبقى اكبر معلمه في الدنيا. وعايز اقول لك برضو ان في حلقه معموله عن مناعه دي على يوتيوب، خش اتفرجوا عليها هتلاقوا متعه وهتفهموا القصه من البدايه. اللي عايز تتفرج على القصه او فكره القصه او السيناريو من دلوقتي اتفرج على الحلقه دي، هتلاقيها عند سامح سند. لو مش متحمس ومستني المسلسل وعايز تتفرج ويبقى عندك سسبنس وتشويق وبعدين ترجع لسامح سند تشوفه اي الاحداث الواقعيه بنسبه كام في الميه، برضو انت صاحب القرار. المسلسل اللي هنا بطوله هند صبري وخالد سليم واحمد خالد صالح ومحمد علي رزق، اللي وحشنا بصراحه، وحشني ادواره اللامسه المجتمع، وحشني دوره. بقول لك ايه، انا بحب محمد علي رزق. اخراج حسين المنباوي وتاليف عباس ابو الحسن. المسلسل هيتم عرضه على مجموعه قنوات اون TV وعلى يانجو بلاي. عندك مسلسل انا هقول لكم بياناته
يعني انا هقول لكم بس الاسامي بتاعته وانتوا حرين بعد كده. مسلسل حد اقصى، بطولة روجينا ومحمد القس وخالد كمال، مريم اشرف زكي وفدوى عابد، اخراج مايا اشرف زكي، تأليف هشام هلال، وهيتعرض على مجموعة قنوات اونو وعلى ابلكيشن واتشيت. والمسلسل الجاي ده انا متحمس اتفرج عليه، مش عشان حب لحد ولا عشان انتماء لحد، ولكن عشان انا ما كنتش متوقع ان آسر ياسين يقدر يعمل عمل درامي رومانسي حلو كده زي قلب ومفتاحه اللي عمله في 2025. السنه دي هو عامل 2 غيرنا، عادنا الشربيني ونور ايهاب وفدوى عابد. المسلسل من اخراج خالد الحلفاوي وتأليف رنا ابو الريش. المسلسل ده يتم عرضه على مجموعه قنوات DMC وعلى منصه واتشيت. واخر مسلسلين معانا هو مسلسل اب ولكن بطوله محمد فراج، وهو الممثل الاقوى في 2025 بعد ما شفناه في اكتر من عمل ابهرنا واثر في نفسيتنا، وبيقدر يغير شخصيته في كل عمل بسرعه البرق عن كل عمل بيقوم بيه بعد كده او قبل كده. بقول لك ايه، ممثل جبار. والمسلسل السنه دي بيناقش قضيه حقيقيه ومشارك معاه هاجر احمد وسلوى عثمان. اما عن الاخراج فياسمين احمد كامل، وتاليف ياسمين احمد كامل مع مريان هاني. والمسلسل هيتم عرضه على مجموعه قنوات انه ومنصه واتشيت. واخر مسلسل معانا وهو قطر صغنطوط، بطوله محمد رجب واحمد بدير وكريم عفيفي، وهيتم عرضه على قناه النهار واخراج هاني حمدي وتاليف احمد سمير مبروك. واما عن برامج السنه دي فعندك اول واقوى واضخم برنامج بيحصل في رمضان من كام سنه واحنا بنتفرج على رامز على الفطار، مع ان انا ما بستمتعش بيه قوي، ولكن السنه دي انا متحمس ان هو عامل حاجه مختلفه. مقدم لك برنامج رامز ليفل الوحش، وهنا بيعمل لك زي لعبه اسمها سواد جيم، نفس فكره المسلسل بتاع سكواد جيم. والاهم من كده انه تواضع وحن علينا وما كانش مجبر زي السنه اللي فاتت ان ينزل لنا البرومو او يدينا تصريحات عن العمل ده من قبل ما بينزل. احنا كناش بنعرف رامز عمل ايه الا اول يوم رمضان، دلوقتي بقى بينزل لنا قبلها زيه وزي الناس الطبيعيه، مش محتاج ان هو يشوقنا. ليه؟ لان السنه اللي فاتت محمد رمضان كان فاجئه شويه ونزل العمل بتاعه بدري، وكان ليه منافس قوي محمد رمضان كاول فكره برنامج على الفطار. في نفس الوقت رامز هو اول برنامج واغلى برنامج واضخم برنامج بيتعرض في رمضان على الفطار برضو. بقول لك ايه، السنه دي في موسم قوي ولكن بدون كريم عبد العزيز، بدون احمد عز، بدون اكرم حسني، بدون محمد رمضان، بدون ممثلين جامدين جدا، بدون احمد السقا. بقول لك ايه، السنه دي هي مغامره لكل المسلسلات اللي احنا شفناها، عشان عندنا الاوف سيزون كان قوي جدا، والمسلسلات اللي كانت في رمضان اللي فات كانت قويه جدا. فانا اصلا مش عارف احنا هنقيم المسلسلات بناء على ايه، بناء على مسلسلات الاوف سيزون وقوتها، ولا بناء على مسلسلات واعمال رمضان اللي فات وهنحط على راسهم لام شمسيه عشان نعلي سقف التوقعات. انا جبت لك خلاصه المسلسلات والاعمال بتاعت رمضان 26. ولو حابب تعرف احنا هنتفرج على ايه بالترتيب ما تنساش تعمل السبسكرايب واللايك، لان احنا عندنا حلقات بشكل اسبوعي في رمضان، وقبل رمضان برضو بفكر اعمل لكم حلقه اقول لكم انا ايه اجمد مسلسلات هتفرج عليها وهتفرج عليها ليه وبالتفصيل. كان معاكم اسلام الدولي من الدولي ريفيوز، وبقول لك لو انت لسه عملش اللايك والسبسكرايب اديني بفكرك، ولو ناس تتابعنا على الفيسبوك والتيك توك والانستجرام وكل المنصات باسم الدولي ريفيوز هستناك برضو تعمل لنا الفولو هناك. استناكم في رمضان والحلقات رمضان. الله، سلام.